مرشحين للفوز باللقب. وتصريح لآيت نوري لاعب وولفرهامبتون الظهير الايسر لاعب الوولفز، قال ان الجزائر 100% حلم التتويج بكاس افريقيا. الجزائر تبدو شاكر أنها بمعنويات عالية قبل الكان وقبل كأس افريقيا للأمم لاسترجاع اللقب من السنغال بعد فوز السنغال بآخر نسخة من كأس افريقيا للأمم. مين الحقيقة الجزائر تحب ولا تكره، في كل tournoi يدخلها على مستوى خاصة القارة الافريقيه، منتخب الجزائر يدخل favori معناتها. وعلاش؟ لانه احنا توانسة الكل في وقت من الاوقات نحبوا منتخب الجزائر على خاطر يلعب بالروح، بالجرينتا، زيد عنده les qualités نتاع الملاعبيه اللي يلعبوا في مستوى عالي وعالي جدا، عنده les joueurs expérimentés كيما رياض محرز وغيرهم، بونجاح وغيره وغيره، وعندهم des joueurs، des jeunes كل مرة يطلعوا معناتها ويطلعوا génération جديده، وعندهم مدرب حبوا ولا نكرهوا عنده سنوات مع منتخب الجزائر. donc هما برشا عوامل يخليوا منتخب الجزائر بالروح، بالجرينتا، بال qualité نتاع les jeunes ولا نتاع les joueurs expérimentés، نتاع تجارب على مستوى القارة الافريقيه، يخليوه من ابرز، باش ما نقولوش ابرز مرشح ديما على مستوى البطولات الافريقيه. ولكن الجزائر يا top يا flop، معناتها يا ينجم يروح لك من ال premier tour يا ينجم يلقى روحه معناتها على الاقل نقول انا يمشي في اخر معناتها المقابلات ويلعب على اللقب. Donc الحقيقة منتخب جزائري ممتع على مستوى الكوره، جمهور كبير، مدرب عنده تجارب الكل، قادر الحقيقة انه منتخب الجزائري. ولا يخفى انه التوانسة يميلوا برشا للمنتخب الجزائري. شفنا في كاس العالم 2014 كيفاش التوانسة يتفرجوا في القهوة في منتخب الجزائر ومباراة المانيا الشهيره. في تصفيات مونديال 2010 ضد مصر، التوانسة الكل تقريبا تشجع في منتخب الجزائر. حتى كان الاخيرة في 2019، لو يواجه منتخب الجزائر المغرب في النهائي، شاكر كنزاري شكون يشجع؟ الجزائر. شجع الجزائر. بكل صراحة نعطيك حاجة مينا، بكل صراحه، انا وقتها انت معناتها كنا حاضرين في كاس العالم الاخيرة في قطر. برشا برشا توانسه، وانا ما نحبهاش معناتها، حتى اعلاميين نتقابلوا في ال media center، والله منتخب المغرب يا خويا، يقول لهم مبروك عليهم، هما مغاربه، انا مش مغربي. ما بصراحه. لكن يمثل الامة العربيه. يا خويا، انا وقتها الحقيقة تتحرك فيا، نقول علاش مش انا تونسي؟ معناتها مش معناتها راني ما نحبش المغرب تربح، اما لكن تغير نوعا ما. اي، منطق الغيرة على تونس معناها. Donc معناتها محمد نعرف اللي وقتها قلبا وقالبا مع المغرب. شكون محمد؟ محمد وقتها هز drapeau المغرب. محمد، لا، خالد القربي ذاك فيه خالد القربي. خالد رميت الكورة اول حاجه.